اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. ارواحوا خاوتي، راني جايب لكم ثاني واحد l'affaire زينة. اروحوا تبعوا معايا تشوفوا l'affaire الزينة، ياه ال matériel نظيف ماشي 450 الف بصح ما شاء الله. هذه شيفرولي كروز، عندي شيفروليات زوج، عندي هذه كروز وعندي الاوبترا. ذكروا الاوبترا من هنا، هذه راهي نايضه، هذه راهي نايضه، موتورها ولوباطا وال suspension ما تصرفش 1000 راك. السومه ثاني تاعها راها ررض، راك ما تلقاهاش عزيزي المشاهد بالسومه هذه. هذه السومه اللي راح نعطيها لك على حساب الليطه نتاعها وعلى حساب الامورات اللي بها، راك رايح ما تلقاهاش منا ومنا. معناتها نعطيك سومه قارنها مع السوق، روح للسوق ولا ادخل للواد كنيس وشوف قارن السومه تاعي مع السومه تاع السوق. اذا عجبتك السومه تاعي مرحبا به، اذا ما عجبتك السومه تاعي معناتها تلقى اقل منها، ولا طلع لنا في التعليق قال يا ودي كاينه واحدة خير منها، اقل سومه منها. هذه الله يبارك كروسه جديدة double V جديدة ما شاء الله. هاي واللي يجيني هنايا نوري له واش كانت قبل الضرب اللي عندي ما فيهاش. صالوها الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. essence gaz، هذه راهي essence gaz ماشية 400,000. وعندي هذه الاوبترا هذاك نرجع لها صح. هذه ال kilométrage ماشية 450,000، سبيقه فيها واحد الروتوشات، هاي روتوشات على برا ما همش اللي ضارين، بصمات معناتها الداخل. انا احكي لي على الداخل على العرس، double مفتاح معاها، carte grise 17 حاضره، امورها كاع زينة. افتح اصبر شوف كاين هذه ثاني ذاك نصورها، هذه راهي عندنا. اصبر ياسر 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 ولا ياسر اربد البرنامج. عندنا هذه الشيفرولي، السومه تاعها ثاني نحكي لكم على السيد اللي شريناها عليه ومن بعد نحكوا على هذا. صح الاسوام خاوتي احبابي، خلي خلي اروح. هاي عندنا هذه ثاني، هذه l'accident قطرة تاع accident ما فيهاش، فيها واحد التنقار تاع فروه، هاي هنا برك فيها الفروه. كروسه ما شاء الله 2005، سيارة ما شاء الله الله يبارك اللهم صل على موتور وباطا و suspension، موتور ولوباطا و suspension وقارعه الغاز. ها شوفوا عزيزي المشاهد، شوفوا الاوبترا شيفولي الاوبترا فيها واحد تخباش، فيها تخباش وفيها نقره تاع فروه من هي، série تاع رواد جديد، suspension جديدة. الاسعار تاعهم هذه نحسبها لكم اخر سومه ونخليكم حاق الطريق والفعل. 85 مليون، هذه 85 مليون، هذه 125، هذه 125 مليون قيمة صبارك. معناتها اللي حاب يشري هذه ولا يروح يشري صبارك. هذه سومتها 125 مليون. هاي مرحبا بالجميع. وهذيك 85 مليون برك. سبيقه راه ما فيهاش، فيها تنقار فقط، هذوك شوية تاع الفروه فقط، موتور موتور ما تسمعوش. هاي هذا راهي عندنا، هذا راهي عندنا هنا عزيزي المشاهد، لونها بيضاء، l'assistée زقايقها كاع فيها، هذه تفرح بها نسيبه. مرحبا بالجميع، رانا في عين وسارة، صباح تلقاهم عندنا. هاي مرحبا بالجميع وربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.